تو الموند، نتمنى تكونوا بخير وعلى خير بحال ديما. اليوم ان شاء الله غادي نشارك معكم في اطار سلسله الحلويات والشهيوات اللي كيكونوا في نهايه السنه، ودائما في موضوع لي تروف. غادي نشارك معكم دي تروف كيجيو رائعين، لي تروف فورينوار بلج كيجيو غزالين بزاف. تروف بالمذاق ديال لا فوري نوار اللي كنا كنحبوها، كلنا كتعجبنا بالشكلاط بالكاكاو، بالكريمه، بالمذاق ديال الفاني وبلي سوريز او لحب الملوك معسل. اليوم ان شاء الله غادي نشارك معكم طريقه تقليديه والاصليه البلجيكيه لصناعه او لتحضير لي تروف فوري نوار بشكل مختلف على لي تروف اللي سبق لي وشاركت معكم، لا من ناحيه طريقه التحضير ولا المكونات ولا كاع المراحل كاملهم مختلفين شويه. كيجيو ولداد بزاف، الشكل ديالهم كيجي غزال، كيجي عاطي شكل زوين للطبله، لا في التقديم ولا حتى في العلب. هنا كتشوفوا كاينين ماشي جوج انواع، هو راه نوع واحد، غير هو زينتو بجوج طرق مختلفه، بالطريقه التقليديه ديال الكاكاو وبالطريقه الثانيه اللي غادي تشوفوها في لا فيديو ان شاء الله. كيجيو معلكين، كيذوبوا في الفم، مرطبين بزاف كيف ما خصهم يكونوا لي تروف. نسخه طبق الاصل على لي تروف بلج اللي كيكونوا في لي زاتوليي ديال الشوكولات ولا في الورشات ديال الشوكولات اللي كيكونوا في بلجيكا. بقاو معايا حتى الاخير ديال لا فيديو باش تشوفوا معايا المكونات وطريقه التحضير وادق التفاصيل والاسرار باش ينجحوا لكم لي تروف بلج فوري نوار. اول حاجه غادي نبدا بها في لي تروف فوري نوار هي الشوكولات باش نصاوب لا غاناش ولا كريم فريش. بالنسبه للشوكولات عندي هنا 300 غرام ديال الشوكولات اسود، نسبه 54% كاكاو من نوع ممتاز خاص بالحلويات، فانوفا هو باش كنخدم ديما. بالنسبه لي تروف غادي ناخذها 300 غرام نديرها في حمام مريم. انا درت هنا زلافه في حمام مريم باش نخلي هاد الشوكولات يذوب على خاطرو. ضروري تكون العافيه مهيله، ما تكونش مجهده. بالنسبه للكريمه غادي نحتاج 100 مليلتر ديال الكريمه، لا كريم فريش، كريم القشده الطريه من نوع ممتاز. غادي ناخذ هاد الكريمه غادي نديرها في كاسرونه، وغادي نزيد على هاد الكريمه معلقه عامره ديال الفاني ديال بوربون بهذا الشكل، معلقه صغيره ماشي ديال القهوه، معلقه صغيره العاديه فاني ديال بوربون. غادي نديرها مع هذا الكريمه. توفرتوا على هذا الفاني ديال بوربون تبارك، ما توفرتوش عليها وكان عندكم الكوس ديال الفاني ديروا نص عود ديال الفاني او لا الاكستري دو فاني، داك الفاني اللي كتكون على شكل سائل كتباع في القراعي. في حاله ما توفر عندكم حتى حاجه من هذا الشيء تقدروا ديروا ساشي ديال النكهه ديال الفاني. غادي نشعل البوطه على الكريمه على نار تكون متوسطه وندوز باش نبدا في لاباري. بالنسبه لاباري غادي نحتاج جوج صفار ديال البيض. انا غادي نعزل الصفار على البيض. غادي نزيد على هاد جوج صفار ديال البيض 50 غرام ديال السكر ثقيل، وغادي نخدم السكر مع البيض حتى يوليو على شكل كريمه. من بعد ما نسجم صفار ديال البيض مع السكر ولاو بهذا الشكل، غادي نزيد عليهم 50 غرام ديال الزبده من اصل حيواني بدرجه حراره المطبخ. ضروري هاد الزبده تكون رطبه، الا كانت قاصحه ما غاديش تخدم لكم مليح مع هاد الخليط. غادي نخدم هاد الزبده هي والسكر والبيض حتى كينسجموا مع بعضياتهم، ونبقى كنستمر في الخدمه ديالهم حتى كيولي اللون ديالهم بيض. تقدروا تخدموا بفوي، انا غادي نخدم بسباتول باش تنسجم الزبده مع المكونات الاخرى حتى كتولي على شكل بوماده. عاد غادي نقلب باش نخدم بالفوي حتى يتفتح اللون ديال الخليط. من بعد ما ولا الخليط هكذا كتشوفوا تفتح اللون ديالو وتخدمات وانسجمات هذيك الزبده مع البيض والسكر. غادي نزيد هاد الشوكولات هذا من بعد ما داب. غادي ناخذ سباتول باش نزيدو على الخليط، ونيشان غادي نزيد عليه هذيك الكريمه من بعد ما طلعت فيها الغليه.
ملي تزيدوا الشكلاط والكريمه حيت كيكونوا سخان بزاف حاولوا تحركوا بالزربه باش ما يطيبش لكم البيض. جمعوا الجناب حيت الجناب حتى هما كيكون فيهم هذاك البيض باش ما توليش لكم لا غناش اومليت. من بعد ما نسجم الخليط كتشوفوا كيجي كيلمع. ضروري لا غناش تكون كتلمع. الا لقيتوا لا غناش ديالكم النتيجه ديالها بحال هكذا كتبري وكتلمع، هذا دليل على انها ناجحه 100%. غادي نزيد على هاد لا غناش عندي هنايا 45 غرام ديال السيرو ديال حب الملوك اولا لي سوريز. بالنسبه لهاد السيرو، هاد السيرو ديال هاد حب الملوك هذا شخصيا كنصوبو في الدار الوقيته اولا الموسم ديال لي سوريز. كنجيب لي سوريز وكنعسلهم في الدار هكذا. ملي كيتعسلوا كنحتفظ بهم بالسيرو ديالهم، كنرقدهم في السيرو ديالهم وكيبقاو في الثلاجه في قراعي ديال الزجاج من عام ونص حتى لعامين ما كيوقع لهم والو. كتشوف الشكل ديالهم كيكون. بالنسبه في هذه اللحظه هذه ما كاينش لي سوريز في السوق، ما نقدرش نشارك معكم وصفه ديالهم حيت خاصني لي سوريز. من هنا صيف ان شاء الله غادي نشاركها ان شاء الله. بالنسبه للناس اللي ما توفروش على هذا صنع منزلي تقدروا تشريوه من الزنقه اولا تشريوه من عند الناس اللي كيكونوا اختصاصيين في بيع لوازم الحلويات. قولوا لهم بغيتوا لي سوريز امارينا او سولوهم على حب الملوك اللي كيكون معسل في السيرو ديالو سميتو امارينا. راه كيتباع في حكيكات ديال القصدير اولا ديال المعدن. انا خديت 45 غرام ديال هاد السيرو اللي ديال لي سوريز. غادي نزيدو على هاد لاكاناش وغادي نخلط مليح. من بعد ما انسجمات لاكاناش مع السيرو ديال حب الملوك غادي نطرف ليها الجناب ديالها. غادي نغطيها بفيلم اليمونتير كونتاكت اون ديريكت اولا الفيلم خصو يقيس الوجه ديال لاكاناش، ما خصهاش يبقى الفراغ ما بين الفيلم ولاكاناش. من بعد ما غطيت الوجه ديال لاكاناش غادي ناخذ زلافه وغادي نديرها في الثلاجه ونخلي لاكاناش كتبرد تقريبا واحد 3 ديال السوايع. لاكاناش من بعد ما بردات غادي نحيد هاد الفيلم اليمونتير وندوز باش نبدا نشكل لي تروف. بالنسبه لونغوباج غادي نخدم بجوج اشكال ديال لونغوباج. عندي هنا الفرامبواز كريسبي كيكون بهذا الشكل هذا، كيتباع عند الناس اللي كيبيعوا لوازم الحلويات. فرامبواز يابس مجفف ومهرمش بهذا الشكل. وغادي نحتاج هنايا الكاكاو. دائما الكاكاو بالنسبه لي تروف كاكاو غيش 100% كاكاو من نوع ممتاز. وكما قلت لكم هنا غادي نعمر هاد لي تروف فوري نوار بلي سوريز امارينا. غادي ناخذ معلقه ونبدا كنكرط في هاد لاكاناش بهذا الشكل هذا. ديروها في يديكم كتخويوها كتضغطوا عليها من الداخل، كديروا حبه ديال لي سوريز معسلين وكتجمعوا بهذا الشكل هذا. لي سوريز سقطروهم من هذاك السيرو اللي كيكون فيهم. دوروا لي تروف بهذا الشكل حتى كياخذوا شكل دائري. فينيوهم مليح وديروهم في هاد الفرامبواز كريسبي. معليش غادي تجلخ الدنيا حيت غتخدموا بيديكم. تبداو كتخلفوا مره كتفندوهم في فرامبواز كريسبي ومره في الكاكاو كتفندوهم بهذا الشكل هذا. وملي كتفندوهم كتحاولوا تدوروهم شويه في يديكم باش كيلصق عليهم هذاك الفرامبواز كريسبي. كتفينيوهم باش كيجي الشكل ديالهم دائري، كيجيو مفينين. نفس الشيء غادي ديروه للكاكاو. غلفوا الحبات ديال لي تروف مليح بالكاكاو بهذا الشكل. ملي تغلفوهم ما تسوسوهمش. وغادي نستمر بنفس الطريقه حتى نسالي الكميه ديال لي تروف اللي عندي.
الشكل النهائي ديال لي تروف فوغي نوار كيجيو هكذا، كيجي المنظر ديالهم رائع ما بين هذوك الالوان الكحل ديال الكاكاو والحمر ديال الفرامبواز. ناهيك على المذاق رائع بدون تعليق. كيجي فيهم المذاق ديال لا فوغي نوار. الوصفه اللي شاركت معكم اليوم حصريا على القناه عندي، والاول مره في اليوتيوب، لا سواء اليوتيوب المغربي ولا اليوتيوب الاوروبي ولا اليوتيوب العالمي. واخا تقلبوا في وسائل التواصل الاجتماعي ما غاديش تلقاو لي تروف فوغي نوار. شاركت معكم هاد الوصفه هذه من قلب اتوليي ديال الشوكولات من بلجيكا، كيصاوبوه بهذه الطريقه بنفس المكونات بنفس التفاصيل. نتمنى انكم تجربوهم في ديوركم وتردوا عليا الخبر في التعاليق ديالكم كي جاتكم النتيجه. كيجيو بنان، اهم حاجه كيجيو رطبين كيذوبوا في الفم، ما تقدروش تميزوا بينهم وبين لي تروف اللي كيتباعوا في الواجهات الكبرى. لي تروف الله يعطيكم الستر، الا بغيتو تاكلوهم ولا عشقتوهم تشهيتوهم صوبوهم في الدار. لي تروف اللي كيتباعوا برا في لي بواط ديال الكرتون، ملي كتشريو البواطه قراو المكونات غادي تلقاو باللي فيهم مواد حافظه. من الاحسن تفادوهم، صوبوهم في الدار كيكونوا نقيين طبيعيين ما فيهمش شي اضافات. نتمنى انكم الفيديو ديال اليوم يكون نال الاعجاب ديالكم. الا عجبتكم الوصفه ديال لي تروف فوغي نوار بلج ما تبخلوش عليا بلي لايك لي كومونتير. الناس اللي ما مشاركينش معايا في القناه مرحبا بكم، ما تنساوش تفعلوا جرس الانذار باش يوصلكم الجديد كل مره ندير فيها فيديو في يوتيوب. الناس اللي ديجا مشاركين معايا شكرا بزاف على التعليق ديالكم، شكرا على الكلام الحلو، على المتابعه، على الدعم، شكرا على كل شيء. نتمنى نلقاكم ان شاء الله بخير وعلى خير في فيديو جاي مع وصفه جديده وتروف جداد بنكهه اخرى. على بروشين، تشاو.